ليكزامبل 38. قبل ما نديرو ليكزامبل 38 بغينا نديرو واحد الغابيل صغيور. الديريفي ديال طونجونت هو 1 سور كوس كاري هو 1 بلس طونجونت كاري. البريميتيف ديال 1 سور كوس كاري هو طونجونت بلس سي. 1 بلس طونجونت كاري البريميتيف ديالها هي طونجونت اكس بلس سي. الديريفي ديال كوس ا اكس بلس بي. اتفقنا اننا كنخرجوا ا في الديريفي. ابخي عاد كنفكر في الديريفي ديال الكوس، والديريفي ديال الكوس راه غيعطيني هو اش هو موان سين. مزيان، غنخرج دابا الله يخليكم ا، والديريفي ديال سينيس هو الكوس. اجيو دابا هادشي اللي بغينا نفهموه. دونك قبل من هادشي كامل غادي نديرو هنا ديك السيركل باش نعتمدوا عليها باش نوريك هادشي اللي خصو يكون. هنا موان كوس، هنايا غندي سينوس، وهنا عندي موان سين. اتفقنا، قلنا هذا ديريفي ياك، وهذا بريميتيف، هذا اشتقاق وهذا اصليه. دابا الا كانوا قالوا لك كوسينوس ديال اف، كوس اف شنو كندير؟ اول حاجه هذيك اف واحد لا فونكسيون اللي كنحط الديريفي ديالها هو الاول. خرجوا اف وديروا ليها الديريفي. دابا من بعد الكوس، الديريفي ديال الكوس هو موان سين، دونك كتولي هي موان اف بريم سينوس ديال اش ديال اف. مزيان، دابا بغينا نديرو الديريفي ديال سينوس اف، كنخرجوا اف وكنديروا ليها الديريفي. ابخي سينوس ديريفي ديالها هو الكوس، دونك غادي نمشيو غادي نديرو كوسينوس. كوسينوس ديال اش ديال اف. مزيان، دابا بغينا ندوزو لحاجه اخرى. بغيت قبل ما نكمل بالنسبه لكوس اف، هذه دابا هي لي كا جينيرال، هذه كا بارتيكولي، هذه حاله عامه ولكن هذه حاله خاصه. الا قلنا كوس اف حتى هذه راها اف ا اكس بلس بي، كنخرج ا اكس بلس بي. الا درتي الديريفي ديال ا اكس بلس بي غتعطيك ا. هادشي علاش كنكتبوا ا. الديريفي ديال ا اكس بلس بي هي ا، هادشي علاش حنا كنديروا ا. دونك الله يخليكم بقاو هنا، وهذه بالنسبه ليا كيف قلنا راها كا بارتيكولي. واخا الا جيت عندك وكانت عندنا اف بريم فوا كوسينوس ديال اش ديال اف، عندها البريميتيف ديالها ا، خاص اف يكون الديريفي ديالو هنا. دونك عندي الحق ديك الساعه الا كانت اف بريم كوسينوس اف، عندي الحق انني نقول سينوس دو اف، سينوس دو اف بلس كونستانت. الا كانت عندي هنايا موان اف بريم مالها في سينوس ديال اف، البريميتيف ديال هذه شنو كتكون؟ كتكون هي الكوسينوس. كنقولوا كوسينوس، كوسينوس ديال اش ديال اف مالها بلس كونستانت. دونك دابا هذا واحد الغابيل صغيور. مزيان، دابا مشينا بالنسبه لهنا الله يخليكم كيفاش نتعامل معاه. هذه ماشي ا اكس بلس بي، ولكن هذه راهي دابا فونكسيون يعني اف، خاص الديريفي ديالها يكون هنا اكس كاري، الديريفي ديالها هو 2 اكس بي اكس. بي راها كونستانت، اذا بي اكس الديريفي ديالها هو بي. دونك سا مارش. دونك شنو غادي ندير هنا؟ غادي نمشي ندير ايكال، كندير لانتيغرال من 0 حتى لاش حتى بي. غنحيد هذا وندير في بلاصتو اشنو؟ اكس او كاري موان بي دو اكس، وغادي نديرو الديريفي وغناخدو كوسينوس. كوسينوس ديال اش ديال اكس او كاري مالها موان بي اكس، كنديرو دي اكس. دابا هذه عندها بريميتيف اف بريم كوسينوس اف، اف بريم كوس اف هي سينوس. دونك غادي نمشيو دابا هنا غادي نديرو هنا دي كروشي وناخدو السينوس. اف هي هذه اللي الوسط، كتولي اكس كاري موان اش موان بي اكس. ابخي هنا من 0 حتى لاش حتى بي. مشينا غادي نبداو الكالكول. غادي ندير سينوس، غناخدو شحال هي بي او كاري موان غنديرو بي فوا اش فوا بي. مزيان، موان غناخدو السينوس ديال اش ديال 0 او كاري موان بي مالها فوا 0. دونك مخيره بي او كاري. مزيان، بي فوا بي هي بي كاري، بي كاري موان بي كاري هي 0. غتولي عندي شحال هي سينوس ديال اش ديال 0 موان، وتا هادي راها سينوس ديال اش ديال 0. دونك ما كاينلاش نحسبوهم اصلا، هادي 0 وهادي 0، 0 موان 0 0، واصلا بلا ما نعوضوهم. علاش؟ لان سينوس 0 موان سينوس 0 راه 0. مزيان، نحيدو هادي. دونك دابا وصلنا ليكزامبل اش 39. ملي كنقولوا 39 نورمالمون فيه دو ميثود. حنا اليوم غادي نديرو غير اون سول ميثود. غادي نمشيو غادي نديرو لانتيغرال من 0 حتى لاش حتى بي سور 4. بي سور 4 غتولي عندي هي 1 سور كوس ا لا بيسونس 4 فوا اكس دي اكس. الله يخليكم هنا كاين مشاكل. علاش؟ شحال من واحد كيقول لي غندير لا لينياريزاسيون. الله يخليك لا لينياريزاسيون ملي ما تكونش 1 سور، ملي تكون كوس لا بيسونس 4 سير دير لا لينياريزاسيون. مي هنا ما كايناش لا لينياريزاسيون. علاش؟ هنا عندي 1 سور كوس لا بيسونس 4، استاذ غنطلعها وتولي لا بيسونس موان 4. الله يخليك بالنسبه للبيسونس اذا كان نيجاتيف ما عندك لاش تصدع راسك. الله يرضى عليك. مشينا دابا هنا شنو هي الحاجه اللي بغينا ننصحوك بها؟ هو انك دير ايكال ودير لانتيغرال من 0 حتى لاش حتى بي سور 4. 1 sur cos à la puissance 4 واش ماشي هي 1 sur cosinus au carré de x fois 1 sur cosinus au carré مالها de x dx ولا لا؟
بطبيعة الحال هي بغيت نعرف إلا درت لانتغرال من 0 حتى ل بي سور 4 اشنو غتولي هي 1 سور كوسينوس مالها او كاري دي اكس فوا هاد 1 سور كوس كاري 1 سور كوس كاري ها هي ايكال 1 بلس طونجونت او كاري دونك عندي الحق نحيدها وندير بلاصة 1 بلس طونجونت مالها او كاري دو اكس دي اكس كندير ايكال كندير لانتغرال من 0 حتى بي سور 4 شنو المشكل 1 سور كوس كاري فوا 1 غتولي عندي هي 1 سور كوس كاري مزيان كتولي بلس غتولي 1 سور كوسينوس مالها او كاري دو اكس فوا طونجونت كاري سي ميو كو انني ندير لها بحال هكا طونجونت دو اكس مالها نديرو او كاري بحال هكا وهنا راه عندنا دي اكس دونك دابا مزيانه دابا كلشي واضح علاش دابا عندي الحق ندير لانتغرال من 0 حتى بي سور 4 غنخلي 1 سور كوس كاري غتولي بلس هادي ار هادي او ديريفي ديال طونجونت هو 1 سور كوس كاري ديريفي ديال طونجونت هو 1 سور كوس كاري هو 1 بلس طونجونت كاري ديريفي ديال طونجونت هو هذا دونك عندي الحق ندير طونجونت ديال اش ديال اكس مالها بريم وغتولي هنا فوا وغادي نديرو طونجونت ديال اش ديال اكس مالها لو تو او كاري غنديرو دي اكس دابا ناخدو البريميتيف الا فكر شي واحد انه يدير البريميتيف ديال هادي كنعرفو 1 سور كوس كاري هي طونجونت اكس بلس كونستانت ما غنديرش الكونستانت على اساس ان بحال اختاريتو زيرو غنديرو بلس غادا تولي عندي هي طونجونت دو اكس طونجونت دو اكس على بيسونس مالها 3 سور 3 حيت على بيسونس 2 هذيك من 0 حتى بي سور 4 دابا كيتبقى الغومبلاسمون الا درنا الغومبلاسمون غتولي عندي هنا طونجونت ديال اش ديال بي سور 4 بلس كتولي عندي هي طونجونت ديال اش ديال بي سور 4 طونجونت بي سور 4 على بيسونس مالها 3 غادي نديرو هنا سور 3 زيد كندير موان لي بارونتيز غتولي عندي شحال هنا هي طونجونت ديال اش ديال 0 بلس غتولي عندي هي طونجونت ديال اش ديال 0 مي غتولي هنا عندي شحال هي اوكيب سور اش سور 3 مشينا شنو غادي ندير غادي نمشيو الله يخليك لطونجونت بي سور 4 كتعطيني شحال هي 1 وهذه تعطيني حتى هي 1 طونجونت 0 كتعطيني 0 طونجونت 0 كتعطي 0 صافي دابا كيبقى الكالكول ديالنا هذه طونجونت بي سور 4 كتعطيني قلنا 1 بلس وهنايا غتعطيني 1 اوكيبي 1 سور 3 كنديرو 1 سور 3 غنديرو موان هذه كتعطي 0 هذه عطاتني 0 اوكيب 0 سور 3 0 ها هي 0 كتعطي 1 بلس 1 سور 3 غتولي عندي هي 4 سور 3 وهكذا مزيان صافي وبهذا الشكل كتكون لا سيري ديالنا لا سيري لا سيري كتكون سالات ختاما بالنسبه لسيري 1 قبل ما نكملوا الله يخليك لي سيري اللي بقاو حيت باقا سيري 2 سيري 3 ابري غنبداو نخدموا دي زيكزام ان شاء الله بغينا ان شاء الله شي دعيوه الله يرضي عليك